وصفة النهاردة طلبت مني كتير جدا ان انا اقدمها لكم، علشان كده حبيت ان انا اشاركها معاكم. اكلتنا النهاردة اسمها الكويماك. الكويماك دوت طبق من الاطباق اللي بتتقدم على سفرة الفطار هنا في تركيا ومشهورة جدا. الاكلة دي اكلة خاصة بمدينة طرابزون، منطقة البحر الاسود هنا في تركيا. فاكلة جميلة جدا، فتعالوا نعملها ونحضرها مع بعض. محتاجة عندي معلقتين كبار من الزبدة و3 معالق من دقيق الذرة، ودي نص معلقة ملح، كوباية مية، وعندي هنا 200 جرام من جبنة القشار والتل بينير. جبت الطاسة بتاعتي، وأول حاجة هنزل بقى بالزبدة، ومحتاجة ان انا اسيح الزبدة بتاعتي. في بعض الوصفات في الاكل بنحتاج ان احنا نلسع الزبدة شوية يبقى لونها بني، لكن في الوصفة ديت انا مجرد بس محتاجة ان هي تدوب عندي خالص. بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت هنزل على طول بقى بالدقيق بتاعي وابدا ان انا اقلبه. الوصفة بتاعت النهاردة انا بعملها ل3 افراد، فعلشان كده كل فرد مقابله معلقة كبيرة من دقيق الذرة، عشان كده حطينا 3 معالق من الذرة، دقيق الذرة. وهبدأ اقلب بقى زي ما انتوا شايفين بالشكل دوت. وهننزل هنا بالملح بتاعنا. ملح مش هنحط ملح كتير عشان الزبدة بتاعتنا، هنا عندي الزبدة بتاعتي مالحة، وفي نفس الوقت احنا هنحط كمية يعني كبيرة من الجبن، وبتكون اوريدي الجبن مالحة. هقلب كويس قوي زي ما انتوا شايفين، ومجرد ما الاقي الدقيق عندي بقى كده بدأ ان هو يغلي ويعمل الفقاقيع ديت زي ما انتوا شايفين، هنكون محتاجين بقى ننزل بالكوباية المية. كوباية المية هننزل بيها تدريجيا علشان الدقيق عندي ما يكلكعش، وهبدأ ان انا على طول بصورة مستمرة اقلب زي ما انتوا شايفين. هو الدقيق اصلا بيشرب المية على طول، فكل ما الاقيه شرب المية انزل بالمقدار المية لحد ما نحط الكوباية بتاعتنا كلها، ويكون عندي الدقيق متجانس بالشكل دوت. هبدأ اقلب كويس قوي، وانتوا هتلاقوا على طول القوام تقل معانا. وهنكون محتاجين بقى ان احنا نسوي الدقيق. ازاي نعرف ان الدقيق كده بتاعنا استوى؟ مجرد ما الزبدة عندي تطلع على سطح الدقيق وبتبان دايما من اطراف الطاسة بتاعتنا، يبقى كده عندنا الدقيق استوى زي ما انتوا هتشوفوا معايا. شايفين القوام تقل ازاي؟ هو ده الشكل اللي بقولكوا عليه. السمنة اهي او الزبدة طلعت على سطح الدقيق بتاعي، دايما بتبان قوي في الاطراف، فيبقى كده عندي تمام استوى الدقيق. ننزل بقى بالجبنة بتاعتنا. كل ما يكون نوع الجبن والدقيق والزبدة اللي انت بتستخدميه كويس، كل ما بتكون معاكي الوصفة ناجحة. فهبدأ ان انا اقلب بقى الجبنة بتاعتي. اولا طبعا بقى هنا محتاجة ان انا اهدي النار بتاعتي علشان من السخونية تبدأ الجبنة بتاعتي تسيح كلها. هسيبها شوية وارجع اقلبها تاني. هي بدأت خلاص عندي الجبنة بتسيح، فهبقى اقلب كل الجوانب علشان الجبنة عندي تسيح تماما، عشان تكون كده سايحة وجميلة والوصفة بتاعتنا تكون ناجحة. هي بصراحة أكلة حلوة جدا، ويعني عايزة أقول لكم من الأكلات الجميلة جدا اللي أنا بحب إن أنا أحضرها في الفطار. وعشان اتطلبت مني حبيت إن أنا أشاركها معاكم. شايفين بقى الجبنة بدأت تسيح معايا إزاي؟ دقيقتين كده وتكون كل الجبنة ساحت عندي،
ونحطها على سفرتنا. وبتكون كده أكلتنا النهاردة حضرناها معاكم. أتمنى تكون عجبتكم، وأشوفكم على خير في فيديو جديد.